أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Maintenant, je sonne. بابا. Bonjour madame. كيف عاملة؟ كيف عاملين les enfants؟ من الحامدين الشاكرين السي العربي. كاين شي من قبل؟ Tu sais madame. ياك الكرا خلصناه ليك. كلمي لي ton mari، زوجك المصون. واخا. ميرسي. مربوح مربوح تكلم. هاني جاي هاني جاي. شكون؟ السي العربي. السي العربي في بيتنا. يا مرحبا يا مرحبا. يا ميرسي يا ميرسي. اهلا وسهلا السي مربوح. نعم. واش يمكن الرجال بوحدهم يتكلموا؟ معلوم. الله يا ودي الله يا ودي. نظيرة الله يخليك إلا ما خليني أنا والسي العربي رأسا لرأس عندنا شي محادثات. هي مخلياكم. تفضل تفضل السي العربي تفضل. ياك لاباس أمر. السي مربوح هادشي ماشي معقول، بديتي كتريب ليا داري، ما خليتي فيها لا حيط لا بودره. الله يهديك الله يهديك، كيفاش ما خليت فيها لا حيط لا بودره؟ مالا دابا ولات واقفة على الهواء. اسمح لي، واش هذا الخبيط بالليل وبالنهار؟ بم يا ما تبم، هذا راه ال tapage. لا لا ما تخافش، هذا الخبيط هذا غير ديال واحد الشاب هنا ولد جيراننا. مسكين لقى حتى يوم ما صاب ما يدير، ناض اسس شي groupe، كون واحد ال groupe ديال الموسيقى هو اللي كيدير شوية ديال الهرج. Groupe ديال الموسيقى. تمام. بالباله والفاس والمطرقه. شكون قال هذا؟ راه الناس جاو chez moi وقالوا لي بلي هاد الايام المعلمين داخلين عندك خارجين، وبلي كثر عندك البغلي. الله يهديك، راه ما كاين لا بغلي ولا معزي، غير شي اصلاحات طفيفة والسلام. اصلاحات؟ Ma tête tourne, ma tête frappe، راسي كيضرني. فين هاد الاصلاحات بالضبط؟ لا ما تخلاش ما تخلاش ما تخلاش، اصلاحات غادي تشوفها بعويناتك في الكوزينة. المراة ديالي المصونه كدير شي retouche. Je veux voir je veux voir. تفضل مرحبا. انت اللي عطا الله هو هذا. عندنا شي اش هذا؟ هذا الدوزان ديال البني، وهذا هادو مواد البناء. ولاش كيصلح هذا الشيء؟ اللبني. اعي اللبني اللبني حسن جدا، الله يذكر عليها الجنب بخير. دابا هادشي كيصلح اللبني. اييه. دابا الدار ديالي اللي بنيتها بدم جوفي و40 عام وانا خدام عليها في l'étranger، تجي انت تبدا تريب وتخربق وتدير الحيوط، ياك؟ الله يهديك السي العربي، هدن اعصابك الله يهديك. شي دابا باش نبينوا لك على حسن النية ديالنا. انت بنيتيها على 40 عام. وحنا ان شاء الله بحول الله الا طول العمر باغيين نحتلوها لك 40 عام. ايوا شنو؟ يعني نسكنوا فيها 40 عام ان شاء الله، ما تخافش. وكيف ما كان الحال هاد الدار راه دارك، الا درنا الاصلاح راه لصالحك. شوف السي مربوح، شتي بحال هاد الدار هادي؟ راه ما تلقاش بحالها واخا تقلب عليها بال pelle. الله يهديك، مال هاد الدار ولا تبقى. والله يجي انت من العقل السي العربي، بقى شي كتعصب الله يهديك. يلاه تشرب شي كاس ديال وهدن اعصابك، اصلاح كله في صالحك. لو كانت هاد الكوزينة مصلوحه ما غاديش حنا نوضوا نخسروا الفلوس باش نصلحوها. الله يهديك الله يهديك. Écoute-moi écoute-moi، انا غادي نمشي للمخزن باش ياخذ لي الحق ديالي منكم ويجيب l'expertise. الله يهديك، راه باغي تجيبها في راسك انت. اسمع اسي، بركة ما تحل علينا فمك، وهاد الدار راها دارنا وغنتبردوا فيها شحال ما بغينا، وإلا ما عجبكش الحال غنحرقها وشعل فيها العافية. شعل فيها العافية؟ Le feu واش كتسمع؟ كتقلق سير غير كنضحك معاك، راه ما كاين لا هذا الحجير هذا شنو الضحك؟ اسمع والله يا الشيب يا العايب الا كتقلب عليها، واش بغيتي نجف بك هاد الدار؟ انا غادي نمشي عند المخزن هو اللي غادي ياخذ لي حقي منكم. عربي. وغادي نمشي عند les droits de l'homme. Les droits de l'homme. عربي. وقف الا سميتك راجل وقف. يا نادرة الله يهديك الله يهديك، و تمشي تفوتي فيه شي دقه تصدقو كلشي في الحبس. شوف يا لاله، دابا راه الملاسه والياجور وتبنيت، راه سيري بني بيديك، يلا ما كاينش اللي يهضر معاك. والله الا ما بقى لي غير الشايب العايب المرمش المعمش. ها مربوح ها مربوح، مالك داير في راسك هاد الحالة؟ انا مازال ما كاين حتى حاجة. كيفاش ما كاين حتى حاجة؟ واش انا عندي مشكل قدو قد جبل التبوقاي وفي الاخر كتقول لي ما كاين حتى حاجة؟ نقصروا بالفخات نقالها جبل توقاي، كل بعدا جبل هبري. هبري؟ وبالتي يلوحوا لكم حوايجكم بالزنقه ويشوهوكم في الحومه، وديك الساعة يشوفوه واش هبري ولا عظمي. وعلاش اخويا؟ علاش غيلوحوا لنا الحوايج ديالنا بالزنقه؟ على الفوضى اللي دايرة في البلاد. والسيد عاطيك محالو مسكنك فيه، وانت جالسة كطيحي في الحيوط، وكل خطره كتصاوبي ليا كوزينه في شكل. مالي باغا ديري ليا كوزينه حاتم طيب؟ عنده الصح. واش صيفتكم نتوما كاينه السيبه في البلاد؟ او راه بحال والو يدخلكم في داكشي ديال السكن العشوائي. وملي انت عارف هذا الشيء مالك ما قلتيش ليا من النهار الاول السي رابح؟ انا قلت يا دبر ليا على معلم مزيان، دبرت لك على معلم مزيان. انا بعيد من هذا الشغل. السلام عليكم، الله يعاونكم، عمو في بحركم. شوف مربوح، الدار داري والكوزينه كوزينتي، وغندير فيها اللي بغيت ويطرى اللي بغا يطرى. اللي بغا يطرى يطرى السي. الخطرة سيدي. قولي باباك المراقبين د البني جاو tout de suite. يلا بابا، المخزن اللي غادي يلوح لنا حوايجنا في الزنقة هو جا. هو جا. السلام عليكم سيدنا. اهلا اهلا سي العربي، مرحبا. تفضل تفضل تفضلوا سيدي، تفضلوا، مرحبا بكم. ممكن سيدي نشوفوا الدار؟ الله يودي، معلوم معلوم بحالكم هذا. تفضلوا سيدي، تفضلوا تفضلوا سيدي. هذه هي الدار ياك سيدي، هذه راه هي الدار. دابا هذا راه البيت الكبير هذا ديال الدار. لا الله غادي تعينوه بعيونكم. تفضلوا سيدي. انت سيدي ها الكوزينة هي هذه. C'est pas possible سي العربي، فين هما الحيوط المهرسه والدار اللي ما بقات فيها كوزينه؟ الله يهديك السي العربي، الله يهديك. انا حنا سيدي ملي عطانا هاد الدار كيف عطاها لنا كيف هي، ما زدنا فيها حتى طوبة. وليني البارحة كنت عندك هنا. انا 3 شهور هادي ما شفتك، ياك حتى في السكرة كنصيفطهم لك غير مع السمسار. انا كنت عندك البارحة هنا ولقيت la cuisine مرونة. السي العربي هادي غير هضره زيادة، حنا خرجنا معاك للدار باش نشوفوا واش فيها شي تغيير، ما لقينا فيها حتى شي تغيير. راهما يردوا كلشي comme avant. اسمع السي عبد الله، كتب في ذاك المحضر باللي حنا خرجنا مع هذا السيد باش نشوفوا اشنو كاين، لقينا الدار ما فيها حتى شي حاجة خاسرة. وزيد كتب في ذاك ال dossier باللي السي العربي يزعج السلطات. نعم سيدي. الله يرحم من قراك يا زعماس، الله يرحم من قراك. C'est pas possible. كلشي يبا الروب possible. الا طلعت به. شحال ديال تماره وبلا ربح. دريس العالم الله، واش عندنا هاد العام شي prime ولا عاوتاني غادي يزنا الماء كيف العادة؟ انا بعدا غير زيني، انا خدمت مع المدير مزيان. وشنو هي الخدمات الجليلة اللي قدمتي للسيد المدير وكانت مربحة بالنسبة ليه؟ اسي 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 حاولك اسي مزيان سيدي، نعاوديك على راسي ورجليا. دابا انا غنقول لك، انا خدمت مع ولادو، كنت كنديهم للمدرسة ونجيبهم، ومراتو احيانا تنديها للحمام وكنسيبها. راك اسيدي ملي كتكون هي مسكينه مسخرة ولا كتزبد تتقول لي دريس الله يرحم والديك الا ما دير ليا سيد السفيفه عاد سير. راه هذه هي الخدمة اللي كتمشى في هذه الشركة. ايوا انت حمق، راه خصها الالتزام والجديه. قول يا دريس، واش الا بغيت نولي كنشقى عند المدير في دارو، ما عرفت واش يقبل ولا ما يقبلش. اسي صدرك مولاي نسيتي وديك على ديك الخدامة اللي عنده بشي طريقه من الطرق وانت تزيد في بلاصتها. والله الا فكرة. اجي وما عرفتش واش هاد الخدامة في الدار واش تواتيني ولا لا. وسيد انت وانت بحمق تبارك الله، ناقصك الطولة التزريده الفورمة. واش انت بغيتي تبقى غير مزبد ولا انت راه غير تيهمك هما الفلوس؟ هي الفلوس عندك الصح، هذا وقت ديال الفلوس، بنادم يقلب على الفلوس كيف ما كان، المهم انه يولي خدامه ولا كيف ما كان. ها القهوة، ها هي القهوة كيف ما كتخديوها مصوبه على حقها وطريقها، تقول زايدة من البريزي وانت كتبقى الخدمة كتبقى تعصر فيها وتعاود. لا لا لا، انا بالنسبة لي ما نتفقش معك. انا القهوة ديال با عيسى كتفرع الدماغ، وانا قلتها للمدير شخصيا. وشنو قلتي له السي مربوح؟ قلت ليه داك السي عيسى كيصوب لنا شي قهوة ممتازة. الله يجازيك بخير، هذا المضمون فيك اودي السي مربوح. السي مربوح الله يشد بيديك، بغيت نسقسيك هاد المتوال واش كترد شي حاجة على النظارات او لا؟ زيد با عيسى. انت بعدا كتشوف مزيان. اسيدي اش غادي نقول لك، دوزت هاد السيمانة هادي عند الطبيب، قال لي كتشوف انت 10 على 10 العينين بجوج. تتشوف بالعين بجوج 10 على 10. 10 على 10. وعلاش تقول ما غير نضرب؟ وزعما قلنا ودي اسي ادريس مدير المتوالي يعني غير الا كترد شي حاجة، علاش ما نديروش نضيضرات حتى حنايا؟ ها واخا غير للتبركيك. لاله نظيره. نعم سي مربوح. بغيت نهضرك في واحد الموضوع. معنا اخبار الخير ياك لاباس؟ لاله نظيره، انا ان شاء الله بحول الله رانا ترقيت، المدير غادي يرقيني، غادي نولي خدام عنده في دارو. ايوا واش غادي دير عنده في الدار؟ كلفني بالشؤون المنزلية فيما يخص غادي نولي السخار والسلام. ويلي يا مربوح، واش بغيتي تضحك عليا الجيران؟ وقت ما زدت في الدرب غيبقى يقولوا مرات السخار. الله يهديك الله يهديك نظيره، واش السخار التعويضات، عرفتي السوايع الاضافية شلا فلوس. ولكن يا مربوح انا عارفك ما تقدرش على الخدمة ديالك، خاصك تقدى ودي الدراري للمدرسة وتسوق بالمدام الطوموبيل باش دير الكوافور، وانا كيلو ديال البصله ما عمرك دخلتي في يدك، ما كتعرفش تشري حتى حاجة. لا لا كنعرف، غير انا ما كنبغي ندير والو اللي حيت انت كاينه. غادي الناس سيدي بحال ما كاينش. يلاه ما نقدرش نقدر ندير انت ما اجي وقات قهوة. اجي اجي خلي داك الشيء اللي في يدك واجي اجي سير يلاه اجي. زيد زيد اولدي زيد. واحد الخبيرة غنقولها لك. شنو هي؟ باباك غادي يخدم عند المدير. لا هو ديما خدام عنده. لا غادي يخدم عنده في الدار. قفرتيها. علاش؟ المدير ديالك عنده الدراري الصغار النهار كله وانت كتراري بيهم. لا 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 ما غاديش نراري بيهم، انا لا عارف شنو كندير. ايوا قلت لك لا ملي غادي اجي اجي انت لهنا بعدا، خليت شي حاجة ما تكال في الكوزينة ولا عاوتاني سطيت كلشي؟ ما يتكال لا ما يتكال. اجي نقول لك، واش فراسك اخر اخبار في الدار؟ والله يسمعنا une bonne nouvelle، الوالد ديالنا ترقى. ويلي c'est pas vrai، حق الله. بابا ميرسي ميرسي يا بنتي ميرسي، الله يرضي عليك الله يرضي عليك. ولكن راه باقي ما كاينه شي حاجة رسمية مازال. وشنو وليتي بابا؟ شنو وليتي؟ وليت يا بنتي غادي نولي مدير. ما كرهتكش يا بابا تولي مندوب، عرفتي ديك صاحبتي المسمومه باباها مندوب وانا كتعجبني هاد الخدمة بمندوب. بلاتي عرفتي الخدمة ديال الوالد فيها بزاف ديال الامتيازات والتعويضات وحتى السكنة ونزيدك والماكله والشراب وحتى الكسوة. بابا ما عرفتيش واش غادي يعطيوك الطوموبيله في الشيفون؟ لا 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 ما الطوموبيله في الشيفون. علاش في الشكا ماما؟ علاش؟ دابا بابا انا بغيتك تكون هنا عندك الطوموبيل والشيفور باش داك الشيفور يبقى يوصلني انا ال lycée ونبدا نفقس دوك صحاباتي. يكون خير بنتي يكون خير ان شاء الله يكون خير. شوف البنت غير سمعت التعويضات والامتيازات وما يتحلوا لها العوينات. قربتي démarrer quatrième؟ حيت ماما انا راه مني تولدت وانا محرومة. وغادي تبقاي محرومة انت انا والميمه. كيفاش انت انا والميمه؟ انت ان شاء الله بلاتي تغير الوقت وتشوف واش غادي نتهلا فيها ولا لا. مربوح الله يهديك، اش غادي يتغير؟ شحال هادي من عام وانا متزوجة بك، 4 ريال هي الاخرى ما تزادتلكش في ال mandat، واش كتضحك عليا؟ وحتى كاع كنت زادت هاد 4 ريال غادي تخليها ليا؟ واش اللي كيدخل ملي كندخل لهاد الدار وانا خاص الزيت، خاص البوطه، خاص المعدنوس. واش اللي خاصو المعدنوس كيجمع الفلوس؟ اش بغيت غير نسولك انت اش كديري بهاد المعدنوس؟ كل خطره جيب المعدنوس. كناكلو. شوف لبنى، عرفتي باباك فين غادي يخدم؟ فين غيخدم ماما؟ فين؟ قول ليها غادي يخدم في دار المدير. كتكذب عليك. غادي ان شاء الله انا بنتي غادي كنت غادي نولي نائب المدير، ولكن هذاك المدير عندنا ما فيهش النزاهة ولا ندير في ناقص. المهم بابا هما التعويضات. وعلى داك الشيء اللي كاين ان شاء الله ما كاين غير التعويضات. ما بقات مرض، ما بقى معقول، ما كاين غير غفل طارت عنك. انا ما طيرت لك والو. انا بعد اللي فوقك كون كان عندي الجدانه كون راني غير كزر وسخ على هاد الغش اللي ولا، كون راني انا غير زنطق هزطق. انا ما زنطق ما هزطق. بعد اللي فوقك. مالك اخويا كتغوتك لاباس؟ اختي ناديه السلام عليكم. وعليكم السلام. ياك لاباس اودي راه. عرفتي اخويا انا جيت عندك. علاش؟ جيت عندك بغيتك تسلفني واحد 20 فين نفك بها شي كريدي. والو اخويا الغالب الله ما نكذبش عليك، شوف هزني وسوسني ما تطيحش مني سنتين. دبر لي غير في 10000. اخويا راه ما خبيتهمش عليك، والله ما خبيت عليك. انا نادرة هي تقول لك، قولي لي انا نادرة، قولي لي. صح اختي نادرة. واش حماقيت يا رابح؟ انت عارفني انا ناوية نصلح ونبني ومازال كطلب من مربوح خوك يسلفك، باز والله ما كتحشم. وشنو قلتي يا ولد امي؟ اخويا ما عندي ما نقول لك والو، ما عندي ما نقول لك، ما نكذبش عليك والله ما خبيتهم عليك. نشوفوا على التليفون نشوف سبحان الله. الو سي مصطفى. واه اخويا ما توقف لي عند راسي، قلت لك ما عنديش ما عنديش. ما عندكش واخا. الو سي مصطفى، كي داير؟ نعم بخير. نعم امدرا ياه دبر على سخار من الفلبين. يا خويا رجا في الله، رجا في الله، الله يهنيك بسلامه. امدرا ياك لاباس؟ نادرة طار المنصيب. شتي هاد الاصلاحات اللي كتديري في هاد الدار راه mandat ديال المدير وما عرفش قد فيه. مربوح مربوح، اش كاين؟ مربوح هادو شي ناس مهمين لقيتهم كيسولوا فيك في الباب. الله يخليك انا ما عنديش استعداد باش نشوف شي حد بعد من هاد الساعة. الله انا ناس نقايا باين عليهم شخصيات. سير اسيدي قول لهم يدخلوا يلاه. ازيد تصور معايا مربوح، المدينة كلها في البيضة. وغير اسمعها اسمعها الله يهديك. مربوح مربوح. السلام عليكم. مراقبين. Thank you.